السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة كما كتشوفوا معايا. كما كنت قلت لكم في واحد الفيديو سابق، حياة ريجنسي كانوا فيها شي حشرات كيبانوا، ها هما جاو دابا كيصلحوا فيها. الاصلاح ديالها بدا، العمل ديالها بدا. طبعا الشاطئ شارع الجيش الملكي كما كتشوفوا فيه جميل وجميل، زوين جدا، جميل زوين. حياة ريجنسي كما قلت لكم الاصلاح ديالها هو بدا، كيصاوبوا فيها جاي مزيان تبارك الله. انتم شارع الجيش الملكي جميل وجميل. غادي ندير لكم شي فيديو بالليل باش تعرفوا راه جميل ديال بصح نيت. باقا حاجة وحده اخوتي بيني وبينكم، هي الكره الارضية هادي والله ما يكذب عليكم حق الله، وليتو ما كرهتش شي واحد مهندس ولا شي واحد تولي الدور، فهمتي؟ تولي الدور دير ضواو بالليل حتى بحال اللي داروا التيرانات، بحال هذوك الديكور اللي داروا التيرانات، لان صوبوها ولا زوينة ماشي، فهمتي؟ صوبوها من التحت، انتم كتشوفوا راه شفتوا الفيديوهات لتحت ديالها كي داير تبارك الله. عجبني واحد الديكور داروا واحد الشينوا تبارك الله، كتعقلوا على الشارع اللي كان كيدوز من النمرة 2 كافي فرونس، راه هي امام ديالنا. هادي زيز قلت والله تناخذ هاد الخيطه هادي، لان بانوا لي اونيت فعلا. انا مع حياة ريجنسي كانت كتبان لي مقشره، داكشي علاش درت كندير واحد الفيديو كما شافني وقع شي واحد عجبني واحد الديكور داروا واحد الشينوا في هاد البلاصة. مرحبا بكم الدار البيضاء. ساتفو بزاف ديال الشينوا مور هذيك مور الكتبة ديال وريك الكتبة، هما يديروا واحد الفيديو واعر خطير، عرفتي ما كرهتش نكون وسط منهم الصراحة، ولكن راهي جميلة جميلة زوينة الصراحة. خصها غير تولي الدور وتشعل البالي او يديروا فيها ضربات ديال العالم، هذاك الشيء علاش. المهم على الله على الله يكون شي واحد مسؤول يكون يفهم هاد الديكور هذا، غيجي جميل زوين الا كانت كدور وفيها الالوان وداك الشيء غتكون زوينة. الشارع ديالنا تبارك الله كيفاش زوين وفن. شوف المدينة القديمة الدار البيضاء فنه وزوينه، وكما قلت لكم حياة ريجنسي راهي راه كيصاوبوا فيها كما قلت لك المرة. هنا اخوتي تحياتي لكم وتحياتي لخويا مجيد، راك عزيز وغالي من هنا حتى سيدي حتمان، وتحياتي لخويا عكادي، وتحياتي للاخت ديال سكينة بن زنقه جامع شلوح، اختها اللي في اسبانيا اللي عزيزه عليها نعيمه الجوك، راه بعض المرات كنقولها ليها ولكن مع الدوخه كتنسى. تحياتي لكم وتحياتي لكم جميعا، انتم مع السلامة وفي رعاية الله وحفظه، الى فيديو اخر ان شاء الله.